السلام عليكم. في الحلقة السابقة تناولنا بعض الآيات التي فيها إعجاز علمي ثابت علميا، مثل قوله تعالى: ثم استوى إلى السماء وهي دخان، وقلنا أن الدخان يؤكد أن أصل هذا الكون شيء ملتهب وليس بحيرة ماء، فليست البداية لهذا الكون من الماء كما تخيلت كل الفلسفات والأفكار والديانات في زمن البعثة النبوية، وإنما مصدر أفلاك السماء هو الدخان، وهو ما ثبت اليوم علميا بصورة قاطعة. وقوله تعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، وكيف أن جائزة نوبل في الفيزياء للعام 2017 كانت لها علاقة بكون السماء مبنية، فقد تم إثبات سير موجات الجاذبية على نسيج الزمكان، فالسماء حرفيا مبنية. وقوله تعالى: وإنا لموسعون، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، السماء تتسع مع الوقت. هذا الأمر لم يتخيله أحد حتى زمن أينشتاين، وكان أينشتاين يصر أن السماء ثابتة لا تتسع، لكن بعد أن تبين أن السماء تتسع في ثلاثينيات القرن الماضي، اعترف أينشتاين أن إصراره على السماء الثابتة التي لا تتسع كان أكبر خطأ علمي ارتكبه في حياته. وتحدثنا عن قوله تعالى: والصبح إذا تنفس، وكيف أن الشمس في الصباح تسخن سطح الأرض فتنتقل الحرارة إلى الهواء الملامس للأرض فيخف وزنه ويصعد لأعلى، ويأتي بدلا منه الهواء في الطبقات العليا، وكأن الأرض صباحا كالرئة الضخمة يحصل لها تنفس حرفيا. تناولنا هذه الآيات في الحلقة السابقة بالأدلة والمراجع، رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو. واليوم نتناول آيات أخرى فيها إعجاز علمي مثبت. قال ربنا سبحانه: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. آية الليل هي القمر، وآية النهار هي الشمس. آية الليل محيت أي انطفأ نورها، بينما آية النهار بقيت كما هي منيرة. فهل القمر كان كتلة نارية كالشمس ثم محي؟ هذا الأمر يعد اليوم أحد أكبر القضايا العلمية المكتشفة حديثا عن القمر. بالفعل كان القمر كتلة نارية ثم محي، وهذا كلام عالم الجيولوجيا والأستاذ بجامعة كاليفورنيا دوغ ماكديغول. وناسا أصدرت على موقعها الرسمي مقطعا مرئيا بعنوان تطور القمر. القمر كان كتلة نارية ثم محي نوره مع الزمن. قال ابن عباس رضي الله عنه في تفسير هذه الآية: كان القمر يضيء وهو آية الليل فمحي. وحين سئل علي رضي الله عنه عن البقعة السوداء على القمر قال: ذاك آية الليل محيت. وبالفعل العلم يقول لنا اليوم أن هذه البقعة السوداء على القمر كانت ملتهبة، فكيف علم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه القضية العلمية الدقيقة؟ والآن ننتقل لقضية علمية أخرى، وهي تصور القدامى عن الجنين وتخلقه. كان العلم والطب والفلسفة في زمن البعثة النبوية مرجعهم إلى أرسطو وأبوقراط وجيلن. يعني عندما تريد أن تظهر بصفة عالم يكفيك أن يكون مرجعك هؤلاء: أرسطو وجيلن وأبوقراط. في كتاب أرسطو حول ولادة الحيوانات يقول أرسطو أن المني ماء الرجل ينزل على دم حيض المرأة المتخزن في الرحم، فيقوم بتجميد هذا الدم، ثم بعدها يبدأ الجنين ينشأ من دم الحيض. هذه كانت نظرة الناس في ذاك الوقت لتكون الأجنة. طبعا اليوم هذا الكلام خرافة، نعلم يقينا أن دم الحيض يتوقف تماما فور حمل المرأة، ولا يخزن دم الحيض في الرحم. هذه كلها خرافات. أما جيلن أبو الطب في ذاك الوقت فكان يقول أن ماء المرأة يغذي مني الرجل، وبعد أن يتغذى مني الرجل من ماء المرأة هناك داخل ماء الرجل جنين قزم، جنين صغير جدا في مني الرجل. هذا الجنين يبدأ في التضخم مع الوقت. كان يتخيل جيلن أن الجنين يكون صغيرا جدا في مني الرجل ثم يتغذى على ماء المرأة ويبدأ يكبر تدريجيا داخل الرحم. إذا كان هناك اتفاق علمي في ذاك العصر أن المرأة ليس لها أي دور في الإنجاب، وإنما مني الرجل يخثر دم الحيض عند أرسطو، وماء المرأة يغذي مني الرجل عند جيلن، ليبدأ ذاك الجنين القزم الموجود في مني الرجل في التضخم مع الوقت. إذا المرأة في الحالتين مجرد وعاء للجنين لا أكثر. فينزل القرآن الكريم في ذاك العصر
وفي تلك الثقافة ليقوم بتصحيح هذه النظرة البدائية، ويخبرنا أن الجنين هو نطفة أمشاج، أي من نطفة الرجل ومن نطفة المرأة، وليس الرجل فقط. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج، والنطفة الأمشاج بإجماع المفسرين عبر كل العصور هي خليط من الرجل والمرأة، فأمشاج أي أخلاط، جزء يستل من ماء الرجل ومن ذاك الخاص بالمرأة فيتكون منهما الجنين. قال ربنا سبحانه: ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. يأتي الجنين من سلالة من ماء الرجل، ليس من كل الماء كما كان يتخيل أرسطو، وإنما جزء يسير جدا يستل من ماء الرجل، وهو المتعارف عليه مؤخرا بالحيوان المنوي. والحديث النبوي الصحيح يؤكد على هذه الحقيقة. قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح الإمام مسلم: ما من كل الماء يكون الولد، فقط جزء من ذاك الخاص بالرجل مع ذاك الخاص بالمرأة، ومنهما يبدأ الجنين في التخلق. سيبدأ الجنين في التخلق، وليس أن جنينا قزما مختبئ في ماء الرجل كما كان تصور أبو الطب في ذاك الوقت جيلين. ففكرة هذا الجنين القزم بريفورميشن، هذه الفكرة التي كانت سائدة أثبت القرآن خرافتها. فالجنين يتخلق من نطفة أمشاج، ثم بعدها يدخل في مراحل خلق مختلفة. قال ربنا سبحانه: يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق، نطفة ثم علقة ثم مضغة، وبعدها تظهر الأعضاء، وهكذا. أيضا فكرة أن ماء الرجل يخثر دم الحيض عند أرسطو، هذه الفكرة أثبت الإسلام أنها خرافة. قال ابن حجر رحمه الله: وزعم أهل التشريح أن المني يقوم بعقد دم الحيض، وأحاديث الباب تبطل ذلك. والقرطبي قال في تفسيره: زعموا أن الجنين يتكون من ماء الرجل وحده، والصحيح أن الخلق يكون من ماء الرجل والمرأة، لقوله تعالى: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج، فإنها نص لا يحتمل التأويل. هذا كلام القرطبي. فالقرآن الكريم يقدم خطابا غير مسبوق، وهذا الخطاب أصبح اليوم أحد بديهيات الطب المعاصر. ونسينا الزمن الذي نزل فيه هذا الكلام، نسينا ثقافة ذاك العصر. ولو نظرنا في هذه الثقافة لقطعنا بأن هذا القرآن وحي إلهي. القرآن يقرر أن جزءا يسيرا من ماء الرجل وذاك الخاص بالمرأة يبدأان في تكوين الجنين. أول مرحلة جنينية هي النطفة، هذه النطفة تتحول بعد ذلك إلى علقة، ثم خلقنا النطفة علقة. العلقة، ما معنى العلقة؟ هذا لفظ قرآني عجيب، مبهر، مميز، مدهش. العلقة هي كائن صغير يعلق بالجلد ويمتص منه الدم، ويأتي الوصف القرآني المدهش لهذه المرحلة الجنينية بأنها مرحلة العلقة. لنكتشف اليوم أن الجنين في هذه المرحلة يطابق مطابقة تامة الشكل الخارجي للعلقة، وأيضا يطابق العلقة من حيث الوظيفة. فالجنين يعلق بالرحم حتى يمتص منه الدم، الغذاء. ولاحظوا هنا ليس هناك أي وجود لدم الحيض ولا للجنين القزم الذي سيكبر مع الوقت. لم يذكر القرآن شيئا من هذه الخرافات المنتشرة في عصره. بعد العلقة يتحول الجنين للمرحلة التالية، مرحلة المضغة. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة. ما هذا التوصيف القرآني الجديد لهذه المرحلة الجنينية؟ مرحلة المضغة. بعد مرحلة العلقة يتحول الجنين بالفعل إلى شيء يشبه قطعة لحم ممضوغة، يكون أكبر حجما من مرحلة العلقة، تظهر فيه أنسجة كالطعام الممضوغ، ويحمل الجنين في هذه المرحلة ما يشبه آثار أسنان. نعم، آثار الأسنان التي تكون في أي لقمة. يكون الجنين عند هذه المرحلة بنفس هذا الشكل، لقمة طعام ممضوغة بها آثار أسنان بالضبط، وكأنه أثر انحناء الأسنان في اللقمة. هل ينكر هذه الدقة إلا مكابر؟ لماذا لم ينقل القرآن شيئا من خرافات ذاك العصر؟ وما أكثر هذه الخرافات. يقول مثلا أرسطو وجيلين يقولان أن الجنين الذكر يكون على يمين الرحم بينما الأنثى على يسار الرحم. لماذا لم ينقل فكرة أن النصف العلوي من الجنين يظهر أولا ثم النصف السفلي، وهذا كلام أرسطو؟ لماذا لم ينقل فكرة أن الذكر يأتي من الخصية اليمنى بينما الأنثى تأتي من الخصية اليسرى؟ وهذه القضية كان يدعمها جيلين وأبوقراط بشدة.
وكان لها انتشار في العالم وظلت سائدة حتى قرون مضت. لماذا لم ينقل القرآن فكرة أن المني هو دم أبيض كما تخيل جيلن؟ القرآن الكريم لم يوافق خرافة واحدة من الخرافات المنتشرة في عصره. لماذا بقي معصوما؟ لماذا تفرد بحقائق لم يعرفها العلم إلا مؤخرا؟ وإذا انتقلنا إلى قضية أخرى، وهي قضية خلق آدم عليه السلام، وكيف أن الإسلام يقرر أن الإنسان هو آخر الكائنات الحية ظهورا على الأرض. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: وخلق آدم عليه السلام بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق، في آخر ساعة. آدم عليه السلام آخر الخلق، وهذه القضية ليس عليها خلاف اليوم بين أهل العلم. الإنسان هو آخر كائن حي ظهر على هذه الأرض. وانظروا أيضا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم في مسلم: كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب، منه خلق وفيه يركب. هل نحن خلقنا من عجب الذنب؟ عجب الذنب أسفل العمود الفقري، آخر العصعص. فهل هذا المكان منه خلقنا؟ في أول الأسبوع الثالث من عمر الحمل يظهر ما يعرف بالشريط الأولي primitive streak. هذا الشريط الصغير البريميتيف ستريك مسؤول عن تشكيل الجنين، ويبدأ في تكوين خلايا متخصصة التي سيظهر منها الجنين. في آخر الأسبوع الثالث من الحمل يبدأ هذا الشريط في الاختفاء، ويترك مكانه ما يعرف بالكودال إيميننس. إذن الكودال إيميننس ناتج عن الشريط الأولي. هذا الكودال إيميننس سوف يقوم بالتضاؤل مع الوقت ويشكل منطقة العصعص. إذن العصعص في الأصل هو البريميتيف ستريك الذي شكل الجنين، المكان الذي منه خلقنا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من 1400 عام. تخيل رجلا يرعى أغنام على قراريط لأهل مكة صلى الله عليه وسلم، يخبر بدقائق لم نعرفها إلا مؤخرا. وأنا والله الطبيب عانيت حتى أستوعب دقة هذا الحديث، وكيف أن هذا الشيء الدقيق الذي ظهر في الأسبوع الثالث، هذا الشريط الأولي، سيختفي مع الوقت ويتحول إلى العصعص. ما هذه الدقة وما هذا الإعجاز؟ إلا عجب الذنب، منه خلق وفيه يركب. والله إثبات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم هو كمال العقل. موضوع الإعجاز العلمي الموثق هذا والله يحتاج إلى موسوعة كاملة، موسوعة يعمل عليها علماء وباحثون مختصون. فهذا ميدان عظيم وفيه نفع للناس جميعا. وما هذه الحلقة والحلقة السابقة إلا صفحة من هذا العمل الذي أتمنى أن أراه يوما ما. فما أكثر آيات الإعجاز. كيف علم النبي صلى الله عليه وسلم بالأمواج الداخلية في البحار، أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج؟ أمواج داخلية تحت الأمواج الظاهرية. هذا أمر لم يعرفه العالم إلا مؤخرا، فلا يمكن أن يرى لا بالعين ولا بالسباحة، وإنما تم رصده فقط بالأقمار الصناعية. فالموج الداخلي أضخم بكثير من الموج الخارجي. الموج الداخلي في أعماق المحيط يكون كالجبال، يصل ارتفاعه إلى 600 قدم. كيف علم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الدقائق؟ كيف علم النبي صلى الله عليه وسلم أن الإنسان فيه 360 مفصلة، 360 مفصل؟ قال صلى الله عليه وسلم، والحديث في مسلم: إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 60 و300 مفصل، فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس، أو شوكة أو عظما عن طريق الناس، وأمر بمعروف أو نهى عن منكر، عدد تلك 60 و300 السلامة، فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. يعني تقول سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله، أستغفر الله. تنوع في هذه الأذكار بحيث يكون المجموع 360 مرة. فمن فعل ذلك فإنه يمشي وقد زحزح نفسه عن النار. والآن نركز في هذا العدد، 360 مفصلة. خلق الإنسان على 360 مفصلة. هذا العدد الدقيق هو الذي استقرت عليه المراجع الطبية الحديثة. فالمراجع الطبية اليوم تقرر أن عدد المفاصل في الإنسان هي 360. في الإنسان 360 مفصلة. هذه القضية اليوم أصبحت إحدى القضايا العلمية المثبتة.
فكيف علم النبي صلى الله عليه وسلم بهذا العدد بهذه الدقة التي ما كنا نتخيلها؟ أي إنسان لا يتخيل أن الإنسان به كل هذا الكم من المفاصل. بعض الملاحدة العرب زعموا من سنوات كذبا أن مرجعا صينيا قديما ذكر هذا الرقم 360 مفصلة، وتبين بعد العودة للمرجع أن هذا كذب، وأن الرقم المذكور هو 365 وليس 360 العدد المثبت طبيا اليوم. ثم صراحة أنا لا أدري كيف ينسب الملاحدة للنبي صلى الله عليه وسلم علم أهل الأرض، ينسبون له علم الصينية والسريانية والفرعونية وثقافات العالم، كل هذا حتى ينفوا عنه بعض المعجزات ولا يستطيعون. والله حالهم بائس، موقفهم مزري مفلس، وسوف يبقون هكذا يجادلون في الحق بعدما تبين. أعتذر على الإطالة في هذه الحلقة، لكن أحببت أن أؤكد على حاجتنا لموسوعة في هذا الباب، والباحث عن الحق والله تكفيه آية واحدة من آيات صحة هذا الدين، تكفيه معجزة، يكفيه دليل، يكفيه قول الله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. هذا الموضوع اليوم أحد أسس علم الأحياء، عنصر الماء داخل ضرورة في تركيب كل كائن حي. والعلماء الذين يقومون بالبحث عن حياة خارج الأرض هم في الأصل لا يبحثون عن حياة، وإنما يبحثون عن الماء، لأنهم يعلمون تماما أنه لا حياة بلا ماء. وجعلنا من الماء كل شيء حي، آيات الإعجاز والله لا حصر لها. أشكركم على حسن الاستماع، وأقول لكل ملحد: فكر، والله سوف تصل، لكن فقط تجرد لهذا الحق ولا تصدق من يريد أن يضلك عن سبيل الله. والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع